السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد لا سيونس نيميرو 7، يعني الحصة رقم 7. الدرس كيتكلم على الحسابيات في المجموعة ان سيتادير اريتميتيك دون ان. اذا قبل انا ما نتكلم في المضمون ديال هاد لا سيونس هادي، غنحاول باش نذكركم بداكشي اللي درنا قبل. اذا بالنسبة للكور فيما يخص يعني هاد النقطة هادي ديال اريتميتيك دون ان، بالنسبة للكور درتو على شكل دو بارتي، يعني جوج ديال الأجزاء. كاينة لا بارتي الأولى يعني في لا سيونس نيميرو 1، وكاينة لا بارتي الثانية في سيونس نيميرو 4. دابا كنتكلم على الكور. بالنسبة لا سيونس نيميرو 1 درت فيه يعني الكور سو فورم ديال واحد ليكزيرسيس اللي كيتكلم على ديكومبوزيسيون ديال لي نومبر، ديال كيفاش كنحسبوا بي سي ام و بي جي سي دي ديال دو نومبر، وكيفاش كنديروا سامبليفيكاسيون، وتعرفنا على امتى كنقولوا ان دو نومبر سون بروميي اونتر او، سيتادير عددين اوليين فيما بينهما. هذا بالنسبه للجزء الاول، يعني في الحصه رقم واحد، يعني سيونس نيميرو 1 درنا سو فورم ديال ليكزيرسيس نيميرو 1. الور بالنسبه للجزء الثاني سيتادير لا بارتي نيميرو 2 ديال لو كور، درتو في سيونس نيميرو 4. اشنو درنا في سيونس نيميرو 4؟ تكلمت على لي نومبر بير اي امبير والقواعد اللي كاينين اللي خصكم يعني تضبطوا. الوغ دابا كنتكلم على سيونس نيميرو 1 و سيونس نيميرو 4. الكور هو هذا. بالنسبه لا سيونس نيميرو 2 عطيتكم فيه واحد ليكزيرسيس نيميرو 2 و اكزيرسيس نيميرو 3. بالنسبه لسيونس نيميرو 3 درت معكم لا كوريكسيون ديال هذاك ليكزيرسيس نيميرو 2 و ليكزيرسيس نيميرو 3. الوغ بالنسبه لا سيونس نيميرو 5 عطيتكم اكزرسيس 4 و 5 و 6 و 7. الور بالنسبه للسيونس اللي دازت قبل اللي هي سيونس نيميرو 6 عطيتكم تصحيح يعني لا كوريكسيون ديال اكزرسيس نيميرو 4 و 5 و 6 و 7. اذا هادشي اللي درنا بور لانستون في هاد لي سي سيونس اللي قبل. الور اي سيونس دخلتو ليها غتلقاو لو لين في الديسكريبسيون ديال لا سيونس يعني سويفونت. مثلا انا في لا سيونس نيميرو 1 ساليت، في لا سيونس نيميرو 2 زدت في السيونس نيميرو 1 بليطو، باغي ندخل لا سيونس نيميرو 2 نعرف اشنو كاين في لا سيونس نيميرو 2، غتهبطوا لتحت صندوق الوصف غتلقاو لو لين يعني الرابط ديال سيونس نيميرو 2. اون فوا تشوفوا سيونس نيميرو 2 باش تلقاو سيونس نيميرو 3 غتهبطوا للديسكريبسيون غتلقاو سيونس نيميرو 3 الى اخره. اذا دابا بالنسبه لهاد لا سيونس نيميرو 7، وقبل ما نتكلم على هاد لا سيونس، انا كنتمنى منكم ماشي يعني تختاروا السيونس بشكل عشوائي يعني وتشوفوا في لا سيونس، نو خاصكم تبداو بالاول من الاول باش تفهموا مزيان وتمشيو غادي معايا في الترتيب في نفس الترتيب. اذا بالنسبه للسيونس نيميرو 7 فيها 1 2 3 4 5، فيها 5 اكزرسيس. وصلنا قبل اكزرسيس نيميرو 7، دابا اكزرسيس نيميرو 8. دونك عندنا اكزرسيس نيميرو 8، اكزرسيس نيميرو 9، اكزرسيس نيميرو 10، اكزرسيس نيميرو 11، اكزرسيس نيميرو 12. هاد لا سيونس نيميرو 7 فيها الجديد، فيها شي حاجه مختلفه على داكشي اللي قبل، فيها شي حاجه كتشابه مع داكشي اللي درنا قبل، وفيها شي حاجه جديده. هذا هو الدور ديال هاد لي زيكزرسيس. اذا ديما باش تعلموا اشنو هو الجديد، اشنو هي المسائل اللي ممكن تحط وماشي يعني ماشي كدار بشكل عادي، دونك شي حاجه جديده. اكزرسيس نيميرو 8 عندي a égale à 3 à la puissance n plus 3 plus 5 fois 3 à la puissance n, et b égale à 5 à la puissance 2n plus 2 plus 7 fois 5 à la puissance 2n. اذا هاد لا فورم ديال هاد الاكزرسيس اللي هو 8 في هاد لي سيونس نيميرو 7 درنا بحالو في لا سيونس نيميرو 5، وهو اكزرسيس نيميرو 5، ودرنا لا كوريكسيون في سيونس نيميرو 6. La première question, écrire A et B sous forme de produit de facteurs premiers. اكتب A و B على شكل جداء عوامل أولية. إذا هذا فيما يخص السؤال الأول. بالنسبة للسؤال الثاني déterminer PPCM AB et PGCD AB. بالنسبة للتلاميذ اللي فاهمين لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس نيميرو جو بونس ليكزارسيس نيميرو 5 في لا سيونس نيميرو 6 راه غيعرفوا يجاوبوا على هاد التمرين هذا.
دونك هذا بالنسبة للتمرين الأول. إكزرسيس نيميرو 9 تمرين 9 ليكن يعني سوا A égale à n plus 18 sur n plus 3 avec n appartient à n. إلا سمعتو n appartient à n c'est-à-dire c'est un entier naturel. شنو هو l'entier naturel qui appartient à n c'est-à-dire بادي من إما 0 ولا 1 ولا 2 3 ainsi de suite. هذه هي l'ensemble n. La question هي déterminer les valeurs de n sachant que A appartient à n. يعني هاد A appartient à n يعني غيخرج ليا واحد العدد مضبوط. دونك بالعربية حدد قيم n بحيث A ينتمي إلى n. هاد التمرين رقم 9 درنا بحالو قبل يعني في لا سيونس نيميرو 5 كوم اكزرسيس هو اكزرسيس نيميرو 6 ولا كوريكسيون ديالو كاين في لا سيونس نيميرو 6 بالنسبه للتلاميذ يعني اللي ردوا البال وفهموا هذا راه غيجاوبوا على هذا واللي يعني ما فهموش يديروا واحد ليساي وغيفهموا هذا كيفاش غيديروا ليه. ندوزو دابا للتمرين رقم 10 اكزرسيس نيميرو 10. دابا ندوزو لاكزرسيس نيميرو 10 تمرين رقم 10. لا كيستيون عندنا واحد لا كيستيون مونطري كو 1 مليون 1 ني با بروميي يعني بين ان مليون واحد ليس بأولي. شنو هو العدد الأولي؟ العدد الأولي هو العدد اللي كيتقسم على واحد والعدد نفسه. دونك un nombre premier c'est un nombre qu'on peut diviser par 1 et par lui-même. Juste par lui-même et par 1. هذا n'est pas premier. يعني ممكن نقسمو على شي عدد آخر من غير نفسه ومن غير واحد. إذا كيفاش غنبينو أن مليون واحد ليس بأولي؟ دونك كاينة واحد لا ميثود اللي كدار باش نبينو أنه ماشي أولي سيتادير ني با بروميي. كاينة واحد لا ميثود ماشي غتاخدو غتقسمو على واحد العدد وغتلقاو يعني قيمة مضبوطة غتقولو راه ني با بروميي. نو كاينة واحد لا ميثود كنديروها. دونك هذا هو الجديد في هاد لا سيونس. من بين الجديد هو هاد ليكزارسيس نيميرو 10. نمشيو لإكزارسيس نيميرو 11. A appartient à n. إلا سمعتو A appartient à n و B appartient à n يعني entier naturel c'est-à-dire A يقدر يكون كيساوي صفر ولا واحد ولا جوج ولا ثلاثة لا ميم شوز بالنسبة ل B. هنايا sachant que PGCD AB égale 18 عطاونا هنا PGCD et A inférieur strictement à B علما أن PGCD ديال AB كتساوي 18 وعندي A أصغر قطعا من B. دونك هنا ما عطاونيش شحال كتساوي AB وما عطاونيش PPCM عطاوني غير PGCD وقال لي راه A أصغر قطعا من B. La première question déterminer tous les diviseurs communs de A et B. حدد جميع القواسم المشتركة للعددين A و B. دونك هذا الجديد ثاني هذا شي حاجة جديدة اللي كيعطونا PGCD ديال دو نومبر و تيقول لي déterminer tous les diviseurs. مثلا نعطيكم اكزامبل. لي ديفيزور ديال 20 ديفيزور ديال 20 حيت شفت واحد الكومونتير قال لك شنو هما عطينا شي تمرين على لي ديفيزور سهله. لي ديفيزور ديال 20 غنبدا من الاولى هي 1 كاينه 1. est-ce qu'on peut diviser 20 par 2 oui donc 2 تا هو ديفيزور 3 non 20 divisé par 3 لا ما كيعطينيش قيمه مضبوطه 4 oui donc 20 divisé par 4 هي 5 كاينه 5 و 6 non 7 8 9 10 oui كاينه 20. دونك هادو هما لي ديفيزور ديال 20 لي ديفيزور ديال 20. انا بغيت لي ديفيزور كومان دو A et B. حدد جميع القواسم المشتركه للعددين A و B. دونك غنستعمل واحد الطريقه باش تجاوبوا على هذا السؤال. لا دوزيام كيستيون déterminer les facteurs premiers. Les facteurs premiers communs dans les décompositions de A et B. حدد العوامل المشتركة في تفكيك العددين A و B. بغينا غير لي فاكتور كومان لي فاكتور بروميي من طبيعة الحال. La troisième question déterminer les valeurs possibles de A et B sachant que AB égale à 1944. يعني بغينا اشنو هما لي فالور اللي ممكن تكون عند A و B باش يكون عندي AB égale à 1944. نعطيكم باغ اكزومبل.
نعطيكم مع واحد المثال. عندي مثلا AB égale à 20 اكزامبل. اشنو هما لي فالور بوسيبل اللي ممكن تكون عند A و B؟ دونك سوا A égale à 1 و B déterminer les valeurs possibles 1. Donc 1 fois 20 يعني A égale à 1 و B égale à 20 ولا العكس 20 fois 1. يقدر تكون 2 fois 10 ou bien 10 fois 2. يقدر تكون A هي 2 و B هي 10 ولا لو كونترير ou bien 4 fois 5 ou bien 5 fois 4. هذا غير اكزامبل، عطيتكم على اكزامبل. دونك هنا عندي 1 2 3 4 5 6. دونك عندي 6 possibilités. هنا déterminer les valeurs possibles de A et B sachant que AB égale à 1944. وما تنساوش بان عطاونا هنا واحد لا كونديسيون A خاص تكون صغر من B. بحال مثلا الا قلت لكم هنايا بغينا نلقاو AB A و B sachant que AB égale à 20 وعندي A inférieur à B ما يمكنش تكون هذه A 20 و B 1. هذه راه ماشي صغر من هذه، دونك نحيدو هذا الاحتمال. ما يمكنش تكون هذه A inférieur A supérieur à B. نو ما يمكنش تكون هذه. يعني غيبقاو هذا 3 كا وغنشوف. هذا غير اكزامبل، انا غير باش تفهموا صافي تكون عندكم واحد الفكره. دونك حدد القيم الممكنه ل A و B بحيث A B كتساوي 1444. دونك هذه واحد لا فورم اخرى ديال ليكزيرسيس كونسيرنون هاد لا لوسون باش كنحاول باش ننوع لكم. بالنسبه لاكزرسيس 12 يعني تمرين 12 x appartient à n. الا سمعتو x appartient à n c'est-à-dire x un entier naturel et y appartient à n c'est-à-dire y est un entier naturel. يعني x عدد صحيح طبيعي و y عدد صحيح طبيعي، يعني غياخذ القيم 0 1 2 3 انسي دو سويت. ما كاينش الفاصله، ما كاينش العدد العشري، ما كاينش باردون هي هذيك، ما كاينش عدد عشري، ما كاينش عدد كسري، ما كاينش عدد اللي فيه الجذر مربع الى اخره، ما كاينش عدد سالب. دونك الاعداد الصحيحه الطبيعيه راه باينين لونسومبل ان اللي تكلمنا عليها قبيله. اون بوز دي ايغال 2x y moins 2x plus y plus 1. alors la question déterminer les couples x y. بغينا نلقاو لي فالور ديال x y. solution de l'équation d égale à 10. دونك باش غتساوي لنا هذه كامله باش تساوي لنا 10، يعني باش تكون دي كتساوي 10 شحال غيكون اكس وشحال غيكون ايكغيك. اعطيوني كاع لي كوبل اللي كاين، لي كوبل بوسيبل. حدد زوج حلول المعادله دي تساوي 10. اذا هذا ثاني تمرين جديد. دونك الجديد هنايا هو اكزرسيس نيميرو 10. اذا هنايا اكزرسيس نيميرو 8 كاين اللي مازال ما فهموش مزيان، اللي تحط في سيري 6 سيري 5 اللي هو اكزرسيس 5، وكاين اللي ما فهمش هذا مزيان اللي دار في سيري نيميرو 5 ولا كوريكسيون ديالو في سيري 6 اللي هو اكزرسيس 6. هذا الجديد، هذا جديد، وهاد الطريقه ديال هاد ليكزرسيس جديد في هاد لا سيونس، وهذا حتى هو جديد في هاد لا سيونس. اذا هناك جديد في هاد لا سيونس. غنخلي لكم يعني المهله فين يمكن لكم تجاوبوا على هاد لي زيكزرسيس. دونك حاولوا تركزوا مزيان، حاولوا باش تجاوبوا بشكل صحيح، ديروا لي زيفور ديالكم، ديروا لو ماكسيموم بوسيبل، ومن هنا ان شاء الله نهار ولا يومين راه غنصيفط لكم لا كوريكسيون باش تستافدوا ثاني من الاخطاء ديالكم، وباش تبريباريو مزيان هاد لا لوسون باش ان فوا ان شاء الله يجي الفرد باش تجيبوا واحد النقطه اللي هي مزيانه اون ميم طون باش تبازاو يعني بروشينمون. دونك هذا ما كان as we say every day see you next time ان شاء الله.